بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواتنا الغاليين، الهواة وغاويين تربية الطيور. النهاردة أسجل فيديو تاني، وبرجع أقول أي واحد عنده مكان فاضي، أوضة فاضية فوق السطوح، أي مكان فاضي، ياريت لو يستغله في تربية الطيور ويجرب، مش هيخسر حاجة. يعني هي هواية جميلة جدا، أنا عن نفسي بحبها من صغري وبدأت أطورها شوية بشوية. فأنا عندي أوضة فاضية اهيت في البيت، فربيت فيها مجموعة طيور كده، وممكن أربي مجموعة طيور مختلفة، مش شرط أربي نوع واحد، على أساس لو في حاجة باظت التانية تعوضها أو كده. فهوريكم النهاردة تاني الطيور اللي أنا مربيها. هذه مجموعة بط اهيت. طبعا البط البلدي ده طعمه خطير لا يعلى عليه، ده حاجة معروفة يعني. هاجي اخش بقى على الحمام. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي صفيحة حمام اهي، فيها حصواية. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. ادي صفيحة تانية اهيت اهيت اهيت. فيها حصو اهيت. بسم الله الرحمن الرحيم اهيت. او بطين يعني، اللي هو بيقولوا دايما حصو. كارياف عادي، بنقول بيض عادي، بيض الحمام. ادي صفيحة كمان اهيت، فيها زغلول، وادي زغلول كمان اخوه اهوت. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي صفيحة كمان اهيت اهيت، فيها بيض اهيت او حصو زي ما تسموه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. وادي صفيحة كمان فيها حصو اهيت. وادي مجموعة من الفراخ البلدي اهيت. طبعا هما بيبيضوا، لسه شايلين البيض الصبح. كان عندي جوز حمام استرالي اول، جوز حمام هزاز سوري معلش، الألفاظ اختلطت ببعضها. في حمامة هنا راقدة على البيت تحت اهيت البيت تحت اهوت. دي صفيحة كمان اهيت، فيها زغاليل اهي. بسم الله ما شاء الله اهيت اهيت. ادي كمان الزغلول التاني اهوت. بسم الله ما شاء الله. في صفايح برضه انا معلقها هنا اهيت، نبص عليها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي بيضة اهيت، وادي الصفيحة اللي فوق اهيت، فيها زغلول اهيت. بسم الله ما شاء الله. الزغلول اهو، وكمان في زغلول معاه كمان جوه زغلول اخوه. يا ريت يكون الفيديو بتاعي عجبكم، تعملوا اعجاب وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.